مرحبا. الوصفة اليوم راح تكون هي طريقة عمل المندي، لكن راح أسويه على طريقتي من ناحية التتبيلة، من ناحية المكونات اللي راح أخليها. طبعا راح أستخدم صوص الصويا. هنا أنا عندي دجاجة طبعا مثل ما تشوفون يعني مثقبة، وهنا أنا عندي توابل اللي هي خاصة بالمندي، لكن سويت لها بعض الإضافات. كل المقادير أو المكونات مالتها راح أكتب لكم إياها إن شاء الله، حتى تعرفون شنو اللي خليته. أيضا راح أستخدم زيت، وراح أستخدم خل أبيض، ومثل ما ذكرنا راح أستخدم وياها صوص الصويا. طبعا بالبداية هنا راح أرش التوابل على الدجاجة، وراح نخلي كمية من الزيت حتى ندهن بيها الدجاجة، وكذلك راح نخلي كمية من الخل الأبيض. طبعا الخل الأبيض انت تراول يعني الدجاج، وأيضا يخلصنا من الزفرة إذا أكو زفرة يعني طبعا. وراح نخلي شوية من صوص الصويا. هسه لازم نخلط هاي التوابل كلها ويا الدجاجة حتى تشبع بيها. طبعا ما ننسى أيضا نخلي كمية من الملح. الملح راح يكون حسب رغبتكم. طبعا أنا ويا التوابل حاط نص خاشوقة صغيرة، فهسه ضفت خاشوقة ونص، يعني خاشوقتين صغار من الملح. طبعا هسه يعني دهنت الدجاجة بكل التتبيلة. طبعا هسه هي شنو شبعت بالتتبيلة بشكل تمام. طبعا هذا واحد من المكونات، هذا مو دم بالمناسبة. مكون من المكونات راح يعني من اكتبه راح تعرفوا شنو هو. هسه هنا ايش راح نسوي؟ راح نخلي التمن. طبعا تحضير التمن مال المندي ان شاء الله بسيط وسهل، يعني ما يحتاج لشيء. فهنا ننزل كل كمية التمن، تنزل كلها. اوكي، بعدين عندنا حبات الجبن بس حتى ما نطول عليكم. وراح استخدم كمية من البهارات، بهارات البرياني. طبعا اي بهارات تحبون تخلوها خلوها، هذا الشيء راجع لكم. ايضا الكمية هم راح تكون حسب رغبتكم. هنا ملح وشوية، اما الملح راح يكون حسب الرغبة. وراح نخلي شوية زيت. وايضا بالمناسبة من تسوون مندي اللحم ما راح تحتاجون الزيت. ليش؟ لان اللحم يكون دهين، خاصة اذا يكون بيه شحم او يكون بيه ليه، فالدهن مالته راح ينزل. بس خلي اجيب خاشوقة حتى اخلط كل المكونات. طبعا هسه خلطت المكونات كلها. بالمناسبة الميز مايل شوية، فالمي يبين هنا قليل، لكن هذا المستوى دا شوفوه هذا عدل، يعني تقريبا نص اصبع فوق التمن او اصبع بالزايد، لان هم راح يبقى حسب يعني نوعية التمن. هنا راح اخلي نوم بصرة، وراح اخلي ورق غار. احتمال تنزل زفرة من الدجاجة رغم انه هي مغسولة بالليمون، وايضا حاط لها خل ابيض بس هذا الاحتياط. وايضا هنا عندي عود من القرفة او عود الدارسين. تمام. فهسه ايش راح نسوي؟ راح نرتب الموضوع انه شلون نخلي الدجاجة. انا طبعا عندي سيباية، فراح اخلي السيباية واخلي فوقها الدجاجة. اللي ما عنده السيباية يقدر يستخدم هنا طبقة من السيليفون، وبعدين طبقة من ورق الزبدة، ويثقبهن اثنينهن، يحط الدجاجة وورقة من العفو طبقة من ورق الزبدة ثانية وطبقة من السيليفون، ويسدها زين ويدخلها الفرن. لكن انا راح اسويها بالسيباية، فتابع الخطوات. طبعا هسه هنا راح اخلي الدياية، يعني مثل ما تشوفون هسه قدامكم الدجاجة صارت جاهزة. فراح اخلي على السيباية هاي شوية هيك الشغلات مالتها زين مال التتبيلة تطلع طيبة حلو. طبعا هسه طلعناها او الدجاجة او المندي طلعناه من الفرن، يبقى بس راح نشويها من فوق. يعني هسه تقريبا التمن جاهز، كله جاهز، بس يعني الدجاجة تاخذ لون يعني تحميصة من فوق. طبعا بالبداية خلينا نشيل ذني، هاي التفاصيل البسيطة. اوكي، ونشيل دوم البصرة. هذا هم عندنا ورق غار، ورقة من ورق الغار. وهسه راح نبدي نقلب تمن معه. فشنو عيني الا رهيب. طبعا هذا هنا اللي هو الزيت مال التتبيلة نازل، واحنا خالين الزيت. ما احكيكم على الريحة وعلى الشكل.
هذا زيت مو معجن. هنا هسه شلون دا ينثر. زين ان شاء الله يا ربي تعجبكم. بعدين اراويكم شكلها النهائي. طبعا هسه شنو، خلي اصب لكم التمن قدامكم تشوفون يعني شلون تم النثر يكون رهيب بصراحة، يعني اطيب من المطاعم بصراحة. يعني التتبيلة اللي راح اعطيكم اياها زين، واللي يريد يفتح مشروع وعلى هاي التتبيلة اسمه يضرب. طبعا هسه صار المندي جاهز. باع الدجاجة شلونها تفتتت، هاي بس مجرد انقلها يعني مهرية هري. الف عافيات.